اختي واش من نيتك ولا مالك؟ زعما راكي فنانة ومعروفة وعندك سميه كحاضي اختي ندى حاسي مع من خدمات مع اللي خدمت معاها، كتكوني انت déjà خادمه معاها كتدخلي معاها، لا خدمت معاك هذيك انا ما نخدمش معاك، non لا. شكون انت في ملك الله؟ شكون انت؟ هذيك مشوه هي انت يا حبيبه. انا الا كنت كندير شي حاجة راه كنت كندير شي حاجة لراسي، انا ما عندي حساب faux compte كنشوه فيه الناس، ما عندي حساب كنفرق العائلات، ما عندي حساب تنشرد الناس. وقيلاني عليك الا شفتو بنادم دخل سوق راسو، راه الايام كتقري وبنادم كيدخل سوق راسو، بنادم كيقول ما عندي ما ندير بالمشاكل. اما بغيتو تصدعوا للشوهه ونرجعوا للمعاطيه ونرجعوا للبسالات، راه اسهل حاجة هي هذيك. وكتشوفوا بنادم دخل سوق راسو كتجيو لهنا وكتطلعوا له هنا وكتلبزوا ليه. وقيلاني عليك وهذاك هذه المرة الثالثة كديريها معايا، المرة الرابعة غتشوفي مني شي حاجة ما غتعجبك. شوفي ما بغيتي نوصل انا وياك نوصلوا. اختي انا اعوذ بالله من قوة، انا راني خدمت مع اشهر مصممه ديال الجلالب كاينه هنا في المغرب واللي معروفة شكون هي وغنيه على التعريف، وديما كنتعامل انا وياها وكنمشي وكناخذ من عندها جليبات وكيعجبوني وكتعجبني la qualité ديال الجلابه ديالها وكيفاش مخدومة، وكنبارطاجيها مع الناس ديالي وكيجيها ال retour من عندي واعر. ولا نقول لها كيف كيجيك ال retour ديال ندى والناس اللي متابعين ندى. OK وعاد شي 3 ايام دابا عيطات لي سناء قالت لي ندى راه دخلت جليبات جداد، قلت لها غادي نجي عندك المحل راني باغا نتقدى جلالب ديال رمضان وبغيت نشوف حتى ديال العيد، قالت لي مرحبا بك. فهمتوا كبيدات ولا ما فهمتوش؟ يعني بنادم كاع ما بقى يجي بقى يتلاوط عليا، راه انايا راه بنادم يبقى يجبدني غنتقرع شي تقريعه خايبة. انا شوفوا شحال وانا داخله سوق راسي، ومن الاحسن بنادم يقيلني عليه، هو هذاك ما يقيلنيش اللي ما يشري يتفرج في هذا الانستغرام هذا نيت غنكبروها باش تصغر. ودابا اختي منين تتشبع الكرش كتقول للراس غني. واجي نقول لك اختي دابا انت ديك الفنانة الحازقه اللي ما بقات قابله عليك لا deuxième ولا الاولى، وليتي كتغني في الكباريات ومتشرده في الكباريات كدوري من cabaret ل cabaret. شكون اللي مشوها حبيبه؟ شكون اللي مشوها، وانا ولا انت؟ انا الزين ديالي انا ما كنغنيش في الكباريات، انا الحمد لله الا كنت كندير شي تصاور وهذا تزوجت وتسترت وجلست الارض. كيتك انت حبيبه واش انت ما بقاتش قابله عليك deuxième والاولى وليتي حاضيه ندى حاسي؟ لا ما تخدميش مع هذيك، انا كنخدم معاك ما تخدميش مع هذيك. شكون انت في ملك الله؟ شكون انت؟ شكون كيصحاب لك راسك؟ شكون كيصحاب لك راسك؟ هاد المقنفه هادي شكون انت؟ شكون انت؟ بقاي تقلبي عليا. مجلة لالا العروسة، لا تنسوا الاشتراك في القناة للمزيد من الأخبار.